كم عند واديك ناجتني أناشيدي، كتبت أسطرها جري المبيريد، نقشتها صورا حتى إذا عذبت غربلت أفكارها عند المساعيد. وكم عثرت أصيلا من على عضد في حومة من خيال في الأباعيد، أهفو إلى قدر قد كنت أرمقه حتى سما أمل أنضى به عودي. فانجاء كنت الدليل عند مقتبل في العمر سرت عليه نحو مقصودي. هناك حيث جرت أفلاجها دفقا سلسالها كانت رواحي، وتعويدي في غرب واد به عرصاتها شهرت روضات أهل لهم شهامة الصيد. هناك في المزرع المخضر من كرم حيث استقينا درورا من محاميدي، أباؤنا سكنوا بها وما عرفوا إلا ببذل وإقدام وتسديدي في سبلة المال حيث الماء جاورها جمع تلاقى على هدي، وتوحيدي فيها كذلك تنفيس ومنشرح في القيض إن زاد في حر وتنكيدي. أما بشرق من الوادي وقد طلعت عذوق نخلاتها تنبئ بمعهودي، نطائل رزقت من واسع فبها تبشرت وسنت فنجاء بالعيد. من باسق النخل إذ يجنى بها رطب بداية الخير من قطف وتنضيد، صلاة عيد وأفراح وملتأم في حضرة الفرح الضافي بتجديد، إن كان من سبب في الافتخار هنا فضل بها عند من أسدى بمحمودي. خلفان شيخي أبي ومن على يده صليت في صغر والعلم تزويدي، قرآن أتلو دروسا صاغها وبها تمت مراحلها حفظا بترديدي، من فضله كرما دانت أزمتها قراءة قرنت خطا بتجويدي. من حنوه كأب صارت وصرت بها متينة أحبلي واع بمنشودي، رفيع منزلة آوى بمنخلد أصفاه رب العلا بيتا بموعودي، أدعو بمغفرة له ومن معه وافى بها نعما جودا بموجودي. ما أنسى إن أنسى أقرانا لهم ألق كذا عشيرة خير من صناديدي، أبي وأصحابه خير الجوار لهم جليل شكري بشكر الله معبودي. فانجاء قبل ولا زالت كما عرفت في نسجها نفر عزوا بمكدودي، هم أهلها جمعتهم في محبتها شهم أبات لدى ضيم وتصعيد، حراسة القيم العليا بها شرفت حصونها شخصت تعلو بتشييد، صيت لها عند صيحات ومقتحم تغنى به عن مديح بعد تمجيدي، أفلاجها نبع صخر شق من جبل وغيلها لؤلؤ نثرا بمسرودي. للداخلية مفتاح ومنتجع والسائحون تغنوا بالأغاريد، روضاتها وصفت في كل محتفل من غير واد لها في الخلد معدود. والله حافظها نعمة وتكرمة وأهلها رب مكنهم بتأييدي. والله حافظها نعمة.
نعمى وتكرمة وأهلها رب مكنهم بها.